بسم الله على بركة الله. نبداو نستفوا لكم ان شاء الله السلعة ديال المعرض اليوم. طبعا خاص باش انني نجيب فقط السلعة للمعرض، نحطها تانستالا هنا، وغدا ان شاء الله نستفيها باذن الله باش تجيو تلقاو كل شيء مقاد ان شاء الله. المهم بنات، هذا هو ال stand ديالنا ان شاء الله، هو هذا. بطبيعة الحال هاد البلاصة ان شاء الله كلها غتكون عامرة بزاف ديال les stands ديال ناس اخرين. ها هي احدى الكوليات. ها انتم بنات طنجه تقولوا ما عزازاتش، كنستقل على قبلكم. لقد تجرتلت والحمد لله، ولكن تسالوا كل خير، ماشي مشكل، ولكن انا عزازات عليا. بسم الله، توكلنا على الله، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. حطوا الحديد. ها الحمد لله، ما بقى والو ان شاء الله نكملوا الرحيل ديال طنجه. طبعا البنات راه بزاف ديال الاخوات فاهمين الموضوع غلط. كاين اللي كيصحب لها صافي راني حليت محل في طنجه. بالنسبة لمحل في طنجه انا ما عنديش فكرة حاليا، نكون معكم صريحه، وانما فقط معرض باش هكا كل مرة ان شاء الله بحول الله نزور البنات ديال شي مدينة. تبارك الله عندي كليانات من بزاف ديال الانحاء ديال المغرب، فبطبيعه الحال ان شاء الله كل مرة نزور مدينة، علاش لا. طبعا كيكونوا ما شاء الله معارض، كل مرة ان شاء الله بحول الله نزوروا مدينة ونتلاقى مع les clientes ديالي في بزاف ديال المدن ان شاء الله. هذه هي الفكرة، والله يصاوب والله يسر للجميع. المهم بالنسبة للبنات اللي ان شاء الله غادي يبغيو يزورونا في المعرض، ابتداء ان شاء الله بحول الله من بعد غدا، لانه غدا غادي يكون خاص فقط بالتستاف ديال السلعة ان شاء الله بحول الله. من بعد غدا ان شاء الله يكون الموعد ديالنا ان شاء الله في المعرض. مرحبا بكم.